السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. سامحوني بزاف بزاف بزاف، كل مره نقول لكم بلي هاد الخطره انا وعدتكم ما نعاودش نطول عليكم ونطول. دونك والله غير كنت عندي ظروف وكنت لاهيه، وراكم عارفين المراه العامله خصوصا في الجزائر، ها ترونسبور ها كل حاجه تشدك الوقت، وراكم عارفين المنزل والخدمه شويه كما عارفين. دونك اليوم جبت لكم مي برودوي فيني كي اليوم 1 ماي قلت جو بروفيت لوكازيون راني قاعده في الدار تو. دونك نبداو ان شاء الله بسم الله على بركه الله. لكم البرودوي هذا نورمالمون منتوج جزائري معروف اللي هو شامبوان سواليس، راه متوفر في الشامبوان والابخي شامبوان وحتى الماسك تاعه. دونك انا سيته نورمالمون بالزيت الارغان وكيراتين. صراحه عطيته فرصه، ما قلتش ندير غير فلاكون واحد ونعطي رايي فيه، لكن راني في 2 فلاكون وهذا الماسك تاع سيته معاه. صراحه كان مليح، ما يشبكلكش الشعر تاعك، يخليه لك سوبل، مام تحسي بواحد الريحه تاعه شابه تقعد لك حتى لا بروشين فوا كي تغسلي شعرك تبان فيه الريحه شابه بزاف. بور موا باش نعاود نسيه جو كخوا با بور لو مومون، نعطي برودوي واحد اخر حقه باش نشوف او ميم طون شعرك يريح من لو برودوي هذا، ومن بعد كي تعاودي تروبروني الشامبو واحد اخر بليتو كي تعاودي تروبروني الشامبو هذا يمكن يخدم فيك اكثر من اول. دونك بور موا نعطيه 7/10. دونك برودوي شباب ما نكذبش عليكم، هو شريته ب 20000 وهذا شريته ب 60000. نفس لا مارك سواليس. قلت نجرب هذا الصابون بور فيزاج، نعطيكم رايي فيه 8/10 على خاطرش او ديبي ما نكذبش عليكم هذا الفلاكون الاول كملني، عجبني بزاف تالمو كيعجبني عاود شريت ان فلاكون واحد اخر. بصح هاد الخطره دوزيام فوا ما على باليش ما خرجليش على وجهي كيما في الدوبي، مانيش عارفه اسكو وجهي تعود عليه ولا البرودوي يتبدل. دونك هذا خاص البشره الدهنيه، فيه مصنوع بالشجره الشاي والليمون، مصنوع من شجره الشاي والليمون. الفلاكون تاعه جاي هكا فلاكون بومب شغل دوري ويخرج البرودوي. دونك لا بروميير فوا شريته ب 18000 دروك راه ب 22000، طلع بلوس كو خطره الاولى. سيت هذا الشامبوان تاع هيمالايا. دونك هذا الشعر العادي، انا عندي شعري شويه مزيت قلت نسيه شويه دونك ما عجبنيش خلاص، عييت نعطي فيه فرصه كل خطره، خلطته مع سواليس خلطته خطرات ندير هو مره ومره سواليس، مي فرانشمون خرج لي يبس لي شعري خلاص. دونك ما عجبنيش وكي الحق بريسك للنص مديتو الناس واحد اخرين وخرج لهم على شعرهم. يمكن نتوما يفيدكم لكن انا ما عطانيش النتيجه اللي كنت باغيتها. دونك نعطيه 4/10. سيت هذه الماسك تاع نيفيا، فرانشمون واو واو واو، نعطيها 10/10 باسكو ما نحكي لكمش كيفاش ترد الشعر. ما على باليش اسكو انا شعري كي نزيد خرج عليه، ما على باليش اسكو هو فرانشمون غير هذا البرودوي جاي كيما هكا يخرج شباب. غادي نسي ان شاء الله نشري شامبوان والابخي شامبوان تاعه ونشوف اسكو يخرج عليا ولا لا، ميم لو ماسك تاعهم باسكو رد لي شعري واو. خرجت من الدوش شعري رطب حرير، ما امنش باللي يعطيه واحد اللمعان واحد يرجعه لك خفيف يرجعه لك دوس. صراحه توب. كملت اوسي ديودورون دونك معروفه هذه كوني بالسيترون شابه بزاف تاع جو فريش، نعطيها 8/10 شابه وتقعد توت لا جورني وتقعد مام تقعد لك شغل بوندون هكا اما ولا تكملي بيها. دونك شابه توب. كملت هاد لو برودوي غارني لو ميسيلار اللي واو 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 وما عاودش لقيته. دونك مانيش عارفه علاش انقطع ومانيش عارفه علاش ما راهمش يجيبوه. نعطيه 9/10. فرانشمون انا مالغري كو لابو تاعي مزيته مي فرانشمون يخدم معايا توب. شنقول لكم زعما يا ريت يعاودوا يردوه لنا.
دونك ما راه مقطوع في الولايه تاعي، حوست عليه بارتو ما لقيتش، راني ندير لي ديماكيون. كملت هادو دو لود روز. هذا مانيش عارفه لو نون تاعه كيف اسمو، اود روز ناتوريل كاتبين سوان اسونسيال. وهذا اليس معروف، هذا شريته ب 30000 وهذا شريته ب 20000 نورمالمون. واه دونك صراحه نعطي رايي فيهم، مالغري كو هذا الفلاكون كبير، بصح اليس توب توب توب، نعطيه 9 sur 10 وهذا نعطيه 5 sur 10. هذا ماشي نقولكم ماشي مليح ولا، صوف كو ما عجبنيش كيما اليس، باسكو اليس توب ما شاء الله. كملت هذا سيروم افي، شريته او ديبي شريته 15000، عاود شريت واحد اخر دروك شريته ب 20000 ولا جو كخوا 25000. بون هذا افي انا عجبني بزاف وفرانشمون يخرج لي على شعري وما يزيتهوليش خلاص، ماشي كيما لي سيروم كاين اللي كي ديريه من غدوه ولا من بعد غدوه تشوفي شعرك يتزيد، وكونترا انا نديرو وما يزيدليش شعري وخرج عليا شباب. ما عرفتش اسكو نتوما لا كان يخرج عليكم ولا لا. دونك نقول لكم توب، نعطيه 7 sur 10. كملت اوسي هاد الزيت تاع املا، شابه بزاف، خرجت لي على شعري وكنت نديرها دي فوا قبل ما ندخل ندوش، هي نخلطها دي فوا مع الزيوت. شابه خرجت لي على شعري وصوف كل فلاكون تاعها صغير شويه، البروشين فوا نكبر ان شاء الله. دونك نعطيها 7 sur 10. كملت هذا دوف، نورمالمون على بالكم بلي ما يخطينيش وكل خطره معايا، دونك شباب بزاف ونبغيه بهذا اوريجينال، شغل جاي فريش، جاي ما فيش الريحه، جاي شباب بزاف، جاي سافون، شغل تحسي بيه في ليزيسيل تاعك يجي يرطب هذيك البلاصه، ما يكحلهاش او ميم طون. والبخي تاعو نورمالمون راه يدير 30000 دروك، ونعطيه 9 sur 10 باسكو شاك فوا كيك ملي نشريه. كملت لهذا الغسول اللي توب شباب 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 البنات، صوف كو انا نسيته غير الفيزاج تاعي. بون هو خضر بو غراس، ونورمالمون كاين الابيض اللي بو سيش نورمالمون. دونك انا استعملته غير لشعري، بليتو غير لوجهي، وهما كاتبين هنايا سمحوا لي كاتبين للشعر وللوجه، انا ما سيتوش على شعري. البنات اللي سياتو على شعرها وخرج عليها سيل تو بلي تكتب لي في الكومونتير اسكو خرج عليها ولا لا، وباش انا لا بروشين فوا ان شاء الله كي نعاود نشريه نسيه. دونك فيه واحد لا نوتيس من الداخل كاتبين لك كيفاش ديري، نورمالمون تخلطيه غير مع الماء ورد وتابليكيه على وجهك كي يبس تقلعيه ويعطيك نتيجه واو. صراحه نعطيه 10 sur 10، منتوج بلادي. كملت هاد جل دوش تاع فينيوس بالارغان اللي شباب بزاف، شباب شباب توب، عجبني. دونك ما كنتش نعرف بلي هو اكسفوليون، ما كنتش نعرف بلي في الديبي، ما عطيتهش فرصه، ما عرفتش، ما نكذبش عليكم. ومن بعد كي شفت الناس كيفاش تستعملها هيتو خرج لي شباب. صوف عندهم حاجه برك هادو فينوس، ما تقعدش الريحه حتى اللي تخرجي، كي ديكو تخرجي من الدوش الريحه تاعها تروح، هذا الديفو اللي فيهم. بصح في الدوش ريحته شابه بزاف ومام يرطب الجسم تاعك شابه بزاف. نعطيه 8 sur 10. دونك منتوج بلادي شاك فوا نشريه وما نحبش منه. كملت اوسي هاد الجل دوش تاع تايتي، شباب باللوت كوكو، ما نقول لكمش باللي توب توب توب. هو تاني كي تخرجي يقعد واحد بوندون 1 اور ولا 2 اور، من بعد خلاص تروح الريحه. دونك هادو هما هذا هو كاركتير والسيستم تاع لي جل دوش، صوف كو في الدوش تكون ريحه شابه ومن بعد كي تخرجي ساي سي بون تروح الريحه. نعطيه 7 sur 10. وكمل تاني جل دوش هذا تاع يفروشي لي توب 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 توب، نبغيه بزاف وصراحه نعطيه 10 sur 10. على بالي بلي غتقولوا لي كثرتي له، بصح انا نبغيه، مالغري كاين الناس اللي يقولوا لي نشف لابو ايتو، بصح انا ما نشفليش لابو تاعي وكونترا خرج عليا غايه، و بليس ريحته تقعد بليس كو لي زوتر جيل دوش. كملت هذه دياديرمين لا كريم هيدراتونت لي توب توب توب، عجبتني بور بو ميكس اغراس، شابه. لو بري تاعها 60000 ولا 55000 جو كرو، دونك عجبتني بزاف.
وتكفي زعما شغل تقعد لك الا استعملتيها كل يوم حتى الويكاند تكفي لك حتى 2 موا 3 موا انتي والاستعمال تاعك. دونك انا عجبتني ومام شغل ما تهلكش لابو تاعك ومام ماشي غاليه. دونك كملت تاني لا بيبي كريم تاع نيفيا. كانت توب شابه. كملتها هذا شعال سوف كيما كنت ندير لي فيديو ما وريتها لكمش. لو بري تاعها كان جو كرو 100,000 شريتها عام لي فات ومن بعد رجع 60,000. دونك كانت شابه بزاف وكنت لا بلوبار نديرها هي اولي باش ندير فون دو تان باش ما نهلكش لابو تاعي تاع كل يوم. سورتو تعرفوا المراه العامله اللي شيرا تكون خدامه كل يوم يليق لها تخفف شويه من هذوك لي فون دو تان كل يوم باش ما تهلكش لابو تاعها باش ما تغلقش المسامات تاعها بهاد لي كريم اي تو. دونك كنت نديرها هي ونفعتني بزاف نعطيها 9 sur 10. كملت هاد لو سافون سمحولي على حالته سافون تاع الجزر. كنت نورمالمون وريتها لكم في لي برودوي في لي زاشا. سيرت كو في الديبي ينشف لكم لابو ويبينها لكم بيضاء بصح بالمداومه تاعه تقعد لابو تاعكم غير هي. دونك ما كانش حاجه اللي توب ما ننصحكمش باش تشروه. دونك انا سيته وما ننصحكمش باش تشروه سينو لا تشرو هذاك يجي في شكاره تاعه ترانسبارون. هذا نعطيه 5 sur 10 ماشي حتى ماشي توب. كملت اوسي هذا ديسولفون رويال معروف كوني هذا شباب بزاف وشاك فوا نستعمله وصراحه يقلع مليح. ما كان علاه نروح نشري برودوي ما نعرفاش. دونك سينو لا شريت حاجه واحده اخرى نوريها لكم ونعطيه هذا 8 sur 10. كملت هاد البارفان كنت بلوتو تكسرت لي ما كملتهاش فوالا. هذه كنت معمرتها شابه كنت معمره فيها معمره لا بوتيت روب نوار. دي بريسك كيما البارفان لوريجينال سوف كو ماشي ما تنجموش تقولوا زعما 100% ريحه كيفها ايتو غادي تقعد لك كيما الريحه اوريجينال ايتو. دونك كنت معمره قد 50,000 جو كخوا ولا مانيش عارفه 40,000 وهي شغل دفا ماشي كل يوم ديري الاوريجينال ماشي كل يوم باسكو انا صراحه لي بارفان تاعي اوريجينال نخليهم غير للمناسبات وهادو تاع حاجه تاع كل يوم تاع خدمه. كملت هذا بودي سبراي تاع سيكس موسك ريحه المسك فيه شابه بزاف. هذا تاني لو بري تاعه شريته جو كخوا 70,000 وكنت نديره في الصيف طول طون. كنت نديره كي نخرج من الدوش كي نجي خارجه دي فوا ما نكونش رافده معايا البارفان تاعي ولا نديره هو. وصراحه توب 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 عجبني بزاف وما لقيتش ما عاودش لقيت مام هذا تاع سيكس موسك ما عاودش لقيته. ما على باليش دي فوا كي تشري الحاجه خطره الاولى تلقيها دي فوا ما تعاوديش تلقيها. دي فوا يلفو بروفيتي باش تشرو زوج صوالح الا عجبتك بروفيتي منها زوج تاع الفلاكون ولا هكا باش ما كي تعاودي ما تلقيهاش ما تندميش عليها. دونك شباب بزاف الا لقيتوه في اي بلاصه ولا قولوا لي وين. دونك توب نعطيه 8 sur 10. وهاد الغيسول تاع جولدن روز تاني شباب عجبني خدمت بيه ومشي توب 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 بصح سوف كو عنده استنوا شنو نفتحها لكم. فوالا الريشه تاعه كيفاش جايه نورمالمون جايه تطول الشفار بصح باش تعطيك الكثافه لا نكذبش عليكم كان يطول لي الشفار برك. احنا البنات نبغوا حاجه تطول وحاجه تكتف او ميم دون. دونك هادو هما لي برودوي كامل اللي كملتهم هاد المره. نقول لكم لا بروشين فيديو ان شاء الله وما نعاودش نطول عليكم وغرو غرو غرو بيزو الناس اللي زادوا تاجوتاو عندي. ربي يحفظكم وربي يهنيكم وان شاء الله يا ربي في هاد النهار المبروك تاع النص من شعبان نتقبل ان شاء الله صيامكم ونقول لكم تهلاو في روحكم. لا بروشين فيديو ان شاء الله وان شاء الله يا ربي ما تكون لا فيديو بروشين ان شاء الله قبل رمضان. دونك على بروشين فوا بيزو.